صلى على النبي. ال SIMV أو Synchronized Intermittent Mandatory Ventilation بينقسم إلى حاجتين: Spontaneous Breath والفنتليتور بريث. Spontaneous Breath دي المريض بياخد النفس بدون أي تدخل من الميكانيكال فنتليتور، سواء كان نفس كامل أو نص نفس، سواء كان بمعدل بطيء أو سريع، ودي شكل السبونتينيوس بريث. تاني حاجة الفنتليتور بريث، دي الميكانيكال فنتليتور هو اللي بيدي النفس بشكل كامل للمريض، وده الرسمة بتاعة الفنتليتور بريث. وزي ما قلنا في مود الاس اي ام في ان هو بيسمح للعيان ياخد نفسه طبيعي، سواء النفس كان بمعدل بطيء او سريع، لكن لو العيان وقف النفس الجهاز هيتدخل بشكل كامل. ودي شكل رسمة الاس اي ام في